الله أكبر. الشهيد بإذن الله تعالى عبد الله فؤاد شهاب استشهد بيد عصابات الغدر في مدينة الشيخ مسكين درعا الشيخ مسكين. الله أكبر. الشهيد بإذن الله تعالى عبد الله فؤاد شهاب درعا الشيخ مسكين 11/11/2012 درعا الشيخ مسكين 11/11/2012 الشهيد بإذن الله تعالى عبد الله فؤاد فعوري شهيد بإذن الله تعالى شهيد بإذن الله تعالى ناشط إعلامي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.